الفيلم الثالث اللي غادي نتكلموا عليه واللي هو عمل تلفازي هو The War of the Worlds من اخراج BBC في 2019. فيه ثلاثة د الحلقات، وهو adaptation ديال رواية هربرت جورج ويلز الشهيرة War of the Worlds اللي تكلمت عليها من قبل. الاحداث ديال السلسلة واقعين في القرن 19 في الانجليز، ودايرين على واحد الصحفي جورج اللي تيلعب الدور ديالو راف سبال، وصاحبته ايمي اللي كتلعب الدور ديالها اليونور توملينسون، واللي خدامه مساعدة ديال واحد العالم، اللي غادي يكونوا ما عليهم ما بهم، وغادي يتفاجئوا بهجوم les Martiens على مدينتهم، ومن بعد غادي يسيقوا الخبار باللي العالم كامل تفاجئ بهذا الهجوم العدواني. كاينين بزاف ديال les adaptations ديال رواية War of the Worlds، ولكن الاحداث ديالهم واقعين في حقب زمنية مختلفة وبعادين على الرواية الاصلية. عزلت لكم هذا العمل التلفزي mini-série لحقاش احترموا فيه العمل الاصلي بقدر المستطاع، والاحداث واقعين في القرن 19 اللي هي نفس الحقبة ديال احداث القصة الاصلية ديال هربرت جورج ويلز.